السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم هو cornet crêpe معمر. البنات الى باقي ما اشتركتوش هبطوا واشتركوا وركوا على داك المربع الاحمر باش تشتركوا في القناة، وما تنسوش تفعلوا جرس الاشعارات. دعمونا باشتراك و like الى عجبكم المقطع. هذا cornet معمر والحشوة ديالو كنحتاجو maïs والطون ومطيشه مقطعه وبيض مسلوق، مايونيز وكيتشوب، ونخلطوهم مزيان. نخلطوا الحشوه مزيان. هاد الحشوه راها كتجي هائلة وبنينه بزاف بزاف بزاف. كنحتاجوا الكريب، يعني راكم كلشي عارفين كيفاش كيتصايب الكريب، وراه الا ما عرفتوش راه هو الفيديو ديال الكريب غادي تلقاوه في ال description، في الوصف لتحت غادي تلقاوه حلو، وانتم غادي راكم عارفين المالح كنحيدو السكر، يعني نفس الطريقة غير عوض السكر غادي نديرو شوية ديال الملحة وصافي. المهم كما كتشوفوا كنقطعوا الكريب على جوج، كنطويوها على شكل cornet، راكم كلكم عارفين الطريقة. كنثبتوها من الجنب بال cure-dent، العود ديال السنان كما كتشوفوها هكا. ملي كندهنوها بالمايونيز وكنلفوها على شكل cornet، كنعمروها بالحشوه، ومن بعد كنضيفوا ليها الفرماج محكوك. راه vraiment كتجي هائلة، عرفتي مذاق رائع ما نقول لكمش. راه وصفه سهلة ولذيذه وكتوجد دغيا دغيا وغيحبوها الوليدات. وهانتوما كتشوفوا بقاو مستمرين حتى نكملوا الكمية، وها هي وجدات. انا هنايا رشيت عليها شوية ديال الكاتشوب. المهم ها هي كتجي وصفه هائلة جدا جدا. ما تنساوش الى عجبتكم الوصفة تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الاشعارات، واهم حاجة ديروا like like like، حيت غادي نبقى نعطيكم بزاف ديال الوصفات جداد ان شاء الله. السلام عليكم ورمضان مبارك.